الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان في أحسن تقويم، وجعل في هذه الحياة نعما كثيرة لا تعد ولا تحصى، ومن أعظم هذه النعم نعمة البنات اللواتي جعلهن الله رحمة في البيوت ونورا في القلوب وبركة في الحياة. ولا إن البنت ليست مجرد طفل في البيت، بل هي زهرة جميلة تنشر الفرح والسعادة، وجودها يملأ البيت حنانا، وصوت ضحكتها يدخل السرور إلى القلوب النيوم. وقد جاء الإسلام ليكرم البنات أعظم تكريم، بعدما كان الناس في الجاهلية يظلمونهن ويحرمونهن من حقوقهن، فجاء نور الإسلام وأعلن أن تربية البنات طريق يتم. قال للسرور السلام من كان له 3 بنات فصبر عليهن وأحسن تربيتهن، كن له سترا من النار. فيا لها من كرامة عظيمة، ويا لها من منزلة عالية. إن البنت عندما تكبر تصبح مصدر الرحمة في البيت، فتكون مبدأ بارة بيعديها، وأختا حنبلة للختها، ثم تصبح يوما أما عظيمة تربي الأجيال وتصنع المستقبل به. إن الأمهات العظيمات كن في يوم من الأيام بنات صغيرات رعاهن الآباء بحب واهتمام، فكل بنت تحمل في قلبها قصة من العطاء والرحمة. بل بنت ليست ضعفا كما يظن البعض، بل هي قوة الرحمة والحنان التي تجعل الحياة أجمل. فهي التي تعتني بولدها عند الكبر، وهي التي تنشر الحب في البيت. ما أجمل البنت عندما تكبر وهي متمسكة
دينها وأخلاقها، ترتدي الحجاب بفخر وتحفظ كرامتها وعفتها. إن الفتاة المسلمات هي مثار الطهارة